السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا. رانا في المحل تاع القبة خاوتي، يوميا سلعه جديدة، سلعه راه في دويره خاوتي، في بوزريعه في القبة خاوتي، ب la quantité خاوتي. باكيني خاوتي عندنا premier modèle في ال PSG من 39 44، 39 44 خاوتي. طاكيني هادي في جديد خاوتي، دعم زادو لها هادو في l'été اليوم. premier modèle خاوتي، بلاستيك توضا بها، حاجة ما شاء الله. premier modèle خاوتي، سلعه راهي اليوم تكون في خمسة محلاتنا. مش عايش هاني deuxième couleur، deuxième couleur هاني خاوتي، حاجة في ال top. عليكم السلام. مطلع ما شاء الله. troisième couleur، ما شاء الله. 39 44، سلعة كاع في جميع محلاتنا خاوتي، كاينة سلعة هدية. انوار صحة، انوار شابة بزاف، شابة بزاف البلاط ما شاء الله. la quantité في 5 عندنا التيم. 40 et demi في القبة، 40 et demi، 41، 42، 40 et demi فيها 43، في 43 هذه في سلعه تاع القبة. هذا premier 24، مازال عندي بزاف les premiers modèles خاوتي. السلعة راه في ثلاث محلاتنا، تنبطوا هذا الرويبه ومراح تطلع في بليده. premier modèle خاوتي هذه ان شاء الله. حبات 40 et demi وحبه الان، وهذه هي كاين في حبات 40 et demi وحبه 41. هذه كاينه في حبات 40 et demi وكاينه حبه 41 خاوتي، جوج حبات 40 et demi وحبه 41. سلعه خاوتي، سلعه تاع القبة خاوتي، سلعه la quantité خاوتي، سلعه خاوتي la quantité خاوتي، سلعه خاوتي كاين. هذه دخلتنا اليوم في خمسة محلاتنا، ماشي بحال في خمسة حواتنا كاع عندنا سلعه. هاني كاع هاني كاع طيب. مرحبا بكم خوتي في خمسة محلات original اخينا، تلاقوا في رويبه. السلام عليكم.